مرحبا، يعطيكم العافية والسلام للجميع. اليوم بدنا نجرب معكم شغلة صينية اسمها hot pot. اللي راح على الصين او راح على مطعم من سيتشوان، في شغلة عندهم مشهورة في سيتشوان اسمها ال hot pot، اللي هو روجو، اللي هو بكون زي صحن كبير هيك سخن في مية وبهارات، وبتحط فيه الاكل سريعا وبتطلعه. دوروا بس اكتبوا hot pot رح تلاقوا فيه شغلات كثير عن hot pot. بس ال hot pot اللي بدنا نجربه اليوم اول مرة بصراحة بجربه، حتى معي صينيين بيحكوا اول مرة حيجربوه، اللي هو ال hot pot اللي برا، يعني بدون شيء يسخن، بدون حاجة، بدون شيء. بتحط مي باردة وفي مادة بكون تحت ال hot pot هيك تتفاعل مع المي وبتصير تعطي شغله سخنة وبتغلي. خلينا نجربها ونحكي لكم شو راينا فيها. اليوم عندنا شغله اسمها hot pot خوغو، بس بمي باردة. اللي اكل hot pot قبل هيك بيعرف شو معنى hot pot. حنجربها الان، هي اول مرة بنجربها، اشي غريب. I think you have to open this first. 你是这里写了，加凉水至注水线，专门写了加凉水。OK，依次撕开底料包、粉包、蔬菜包，放入内盒。这个是内盒吧？ 嗯。 OK。 What's this exactly? It's hot pot. What hot? Hot pot. Can you believe this is hot pot? It's crazy. 他不知道是什么。 Okay, what's this? هدول ال No, I think it's vegetable. 是啥？哦，potato 呀。 Oh, potato. 哦，lotus。 Oh, it's lotus. Probably. Oh, yeah, lotus. Okay, lotus. 这么多。 اللي بيعرف شو هو اللوتس، هذا هو اللوتس يا جماعة، زهر، جذور اللوتس مش الزهرة هاي. 这是什么？ لوتس. Lotus. 有没有面？ 有粉包。 هذه توفو. No, it's noodle. Noodles. Rice noodle. Okay, rice noodles. Okay, rice noodles. 只有五个吗？ 蔬菜包在哪啊？It's so hot. Do you think we need all of this? No. Maybe just hot. Yeah, I think this is enough, right? It's too They hot. still do the mud stuff. Like they're still walking. Enough, you think? 加热至边缘下方1厘米。 可是你们两个儿子一个女儿，没有。 可能我太矮了。 我的朋友。 还没开始呢。OK。 OK。 OK，那撕掉发热包外带。注水线哪里是注水线？注水线在哪？ This is the 线 man. 我饿了，我饿了。 طيب طيب. بس enough. 迅速将内盒放入外盒。 看起来好好吃。 盖上盒盖。 嗯，开始吃了吗？ No，要等15分钟。 I done. 对。你 好吃吗？ شايفين ال steam؟ 打开。 لا شوي شوي. 可以把那个蓝包包拿走一点。好的。 حط سخنة؟ Yeah. 先把手套戴着。 ايوه. Bro, it's really hot. كتير سخنة. Hold the utensil or something. Use the. Oh, okay, it's fine, فتح. It's fine. It's just the air that's hot. And the plastic, but it's. 如果这个味儿不好，你可以买一点带着啊。 Probably not gonna eat that. Wow. Wow. 对，我想这个去烫。 Try. 小心小心烫的。 嗯，好吃。 هذا بحكي لي شو رايك؟ Can I get some? 好吃。 I'll steal it from you. هذا 我吃一点 اللوتس، 面，我吃一点面。 هذا جذور اللوتس. كيف يا ادم؟ 很好吃。 بالعربي. 只要有点硬。 احكي لي زاكي ولا لا؟ زاكي بس هو يعني It's so hot, I can't eat. Hard. Hard, hot. Oh, it's so spicy. هذا ماما حطت ربع ال spicy. I licked it. I'm not kidding, and it's so spicy. طيب خلينا Well, اجرب. not really. I didn't like it. But... هاي اللي اكلها عمر طبعا، لانه عمر مقرف حطها جوا الهاي. I think we هاي need ها. to divide this, you know? It's good we only put that little. Otherwise it's like Why? Is it all of it? كثير spicy، حطينا ربع ال Every single one of those? ال spice. There's potato. There's potato as well. في بطاطا وفي، بس كله بلهلب قاعد. 这个碗可以留着。 对， 你不吃？你不吃？ 我不吃。 给他那个。 吃一点，我带了5个勺。 好，那我尝一个。 هذا شو اسمه؟ طيب. Everyone wants some bread? No. عمر باكل خبز. المنظر. You should. Little bit, okay? والله زاكية، مستوية صراحة زاكية، بس تحرق تحرق تحرق. It's hot, eh? Drink water. Oh, okay. I drink some water. We should divide this. Otherwise they're together. 哇，这个好辣呀！ 我们还放了那一点，就全倒进去完了，死菜了。它还在加热，听到吗？ 嗯，对，我感觉这个碗可以留着，就这个碗挺好的。哦，就自己再买一个那个 heating 发热 pad。 包，对。 你们都听，اسمعوا. It's still boring. Crazy. Oh, the vinegar does taste good. Last. هذه بامبو هاي. زي ما انتم شايفين الكل عم باكل مبسوط، بس سخن كتير، سخن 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 صراحة. الكل مبسوط من هاي الفيلم، قصة رائعة هيك، طريقة جميلة. زي ما انتم شايفين استوى كله، استوى، المي بتغلي. بس القصة يا جماعة انه احنا حطينا ربع كيس الشطة المحطوط، البهارات هاي ربع الكيس، ومش قادرين يعني. مع اهل سيتشوان اللي ما بعرف، لما بتحكي عن سيتشوان بتحكي عن شطة وفلفل هيك ومعاه اكل، مش اكل معاه شطة، الشطة معها بحطوا شوية اكل، فبحرق كتير. بس شيء رائع. Can I have the 辣椒؟ طلع طلع لون الشطة. طيب. عادي. طيب هذا زي ما انتم شايفين ربع الشطة اللي حطيناها، بس الربع زي ما انتم شايفين كانت لحد اصبعي اللي حطيناها. هذا اللي ما بيعرف سيتشوان وبيعرف رؤيا. شو رايك يا عمر؟ والله كتير كتير حلو، انه هو كتير spicy حسه، بس كتير حلو انه تقدر تورجيه كل hiking و cook self. لحالها طبخت صح؟ بس تركناها هيك وطبخت لحالها. مش لازم نسوي اي شيء، بس بتحطه جوا وبزبط لحالها. بس المرة الجاية نحط اقل spicy لانه كانت ايش؟ كتير كتير حار. هاي ادم قاعد بيعمل صح؟ وبيشرب حليب. ادم بس جوعان يا حرام فبده ياكل. ايوه هلا بسالكم اياه، شو رايك يا ادم؟ زاكي، بس شو بتسوي انت؟ حار. ايه؟ حار. حر وبتشرب حليب قاعد. طلع وجه ادم. طيب هاي هي لسه فيها كتير، بس طب نحط اكثر شطه يا ادم ولا خلص؟ بكفي؟ يلا يعطيكم العافية. شو نحكي للجميع؟ ايش like، اعملوا like comment و subscribe عشان تشوفوا الفيديو الثاني. يلا bye bye. Bye bye. السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. من فضلك فعل الجرس ليصلك كل جديد.